بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد فبالسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا بعلومه آمين. قال रफ्तार को कम करो, इतना तेज न करो. قال بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب البيوع. وقوله تعالى وأحل الله البيع وحرم الربا. وقوله تعالى إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم. باب ما جاء في قول الله تبارك وتعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. وقوله لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال إنكم تقولون إن أبا هريرة يكثر الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون ما بال المهاجرين والأنصار لا يحدثون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث أبي هريرة. وإن إخوتي من المهاجرين كان يشغلهم السفق بالأسواق وكنت ألزم رسول الله صلى الله عليه وسلم على ملء بطني فأشهد إذا غابوا وأحفظ إذا نسوا. وكان يشغل إخوة من الأنصار عمل أموالهم وكنت امرأ مسكينا من مساكين السفة أعي حين ينسون. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث يحدثه أنه لن يبسط أحد ثوبه حتى أقضي مقالتي هذه ثم يجمع إليه ثوبه إلا باع ما أقول. فبسطت نمرة علي حتى إذا قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم مقالته جمعتها إلى صدري فما نسيت من مقالة رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك من شيء. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن جده قال عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه وعنهم لما قدمنا المدينة أخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيني وبين سعد بن الربيع فقال سعد بن الربيع إني أكثر الأنصار مالا فأقسم لك نصف مالي وانظر أي زوجتي حبيت نزلت لك عنها فإذا حلت تزوجتها. فقال له عبد الرحمن لا حاجة لي في ذلك هل من سوق فيه تجارة؟ قال سوق قينقاع. قال فبدا إليه عبد الرحمن رضي الله تعالى عنه فأتى بأقد وسمن قال ثم تابع الغدو فأن جاء عبد الرحمن عليه أثر سفرة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجت؟ قال نعم. قال ومن؟ قال امرأة من الإنصار. قال كم سقت؟ قال زنة نبات من ذهب أو نبات ذهب. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أولم ولو بشاة. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قدم عبد الرحمن بن عوف المدينة فآخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين سعد بن الربيع الأنصاري وكان سعد داغنا فقال لعبد الرحمن أقاتلك مالي نصفين وأزوجك. قال بارك الله لك في أهلك ومالك دلوني على السوق. فما رجع حتى استفزل أقتا وسمنا فأتى به أهل منزله فمكثنا يسيرا أو ما شاء الله فجاء وعليه ولد من سفرة فقال له النبي صلى الله عليه وسلم مريم. قال يا رسول الله تزوجت امرأة من الأنصار. قال ما سقت إليها؟ قال نباتا من ذهب أو وزن نبات من ذهب. قال أولم ولو بشاة. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كانت عكاظ ومجنة وذو المجاز أسواق في الجاهلية فلما كان الإسلام فكأنهم تأثموا فيه فنزلت ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم في مواسم الحج فقرأها ابن عباس رضي الله تعالى عنهما
باب الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن ابن عون عن الشعبي رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا أبو فروة عليه وسلم قال وحدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن أبي فروة قال سمعت الشعبي سمعت النعمان رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي فروة عن الشعبي عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهة فمن ترك مما شبه عليه من الإثم كان لما استبان له وتركه ومن اترى على ما يشك فيه من الإثم أوشك أن يواقي ما استبان والمعاصي حمى الله من يرتع حول الحمى يوشك أن يواقعه. باب تفسير المشبهات. وقال حسان بن أبي سنان ما رأيت شيئا أهون من الورع دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال أخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي حسين قال فزعمت أنها أرضعتهما فذكر باب الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات. यहाँ से दोबारा पढ़ो.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن ابن عون عن الشعبي قال سمعت النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا أبو فروة عن الشعبي قال سمعت النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن أبي فروة قال سمعت الشعبي سمعت النعمان رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي فروة عن الشعبي عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات فمن ترك ما اشتبه عليه من الإثم كان لما استبان له أتركه ومن افترى على ما يشك فيه من الإثم أوشك أن يوافي ما استبان والمعاصي حمى الله من يرتع حول الحمى يوشك أن يوافيه. باب تفسير المشبهات. وقال حسان بن أبي سنان ما رأيت شيئا أهون من الورع دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال أخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي حسين قال حدثنا عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث أن امرأة سوداء جاءت فزعمت أنها أرضعتهما فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فأعرض عنه وتبسم النبي صلى الله عليه وسلم قال كيف وقد قيل وكان تحته ابنة أبي إيهاب التميمي. وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كانت عتبة بن أبي وقاص عهد إلى أخيه سعد بن أبي وقاص أن ابن وليدة جمعة مني فاقبضه فقالت فلما كان عام الفتح أخذه سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه وقال ابن أخي قد عهد إلي فيه فقام عبد بن جمعة فقال أخي ابن وليدة أبي ولد على فراشه فتسابقا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال سعد يا رسول الله ابن أخي كان قد عهد إلي فيه فقال عبد بن جمعة أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه فقال النبي صلى الله عليه وسلم هو لك يا عبد بن جمعة. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم الولد للفراش وللعاهد الحجر. ثم قال لسودة بنت جمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم احتجبي بما رأى من شبهه بعتبة فما رآها حتى لقي الله عز وجل. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن أبي الصقر عن الشعبي عن عتي بن حاتم رضي الله تعالى عنه وعنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن المعراج فقال إذا أصاب بحده فقل وإذا أصاب بعرضه فقتل فلا تأكل فإنه وقيل. قلت يا رسول الله أرسل كلبي وأسمي فأجر معه ولا السيد كلبا آخر لم أسمي عليه ولا أدري أيهما أخذ. قال لا تأكل إنما سميت على كلبك ولم تسمي على الآخر. باب ما يتنزه من الشبهات. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن منصور عن طلحة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بتمرة مسقوطة فقال لولا أن تكون صدقة لأكلتها. وقال همام عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أجد تمرة ساقطة على فراشي. باب من لم ير المساجد ونحوها من الشبهات. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عباد بن تميم عن أمه قال شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يجد في الصلاة شيئا أيقطع الصلاة قال لا حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. وقال ابن أبي حدث عن الزهري لا وضوء إلا فيما وجدت الريح أو سمعت صوتا. وبه قال حدثنا أحمد المقدام العجلي قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الطفاوي قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن قوما قالوا يا رسول الله إن قوما يأتوننا باللحم لا ندري أذكر اسم الله عليه أم لا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم سموا الله عليه وكلوه. باب قول الله تعالى وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها.
وبه قال حدثنا طلق بن غنام قال حدثنا زائدة عن حسين عن سالم قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبلت من الشام عير تحمل طعاما فالتفتوا إليها حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا فنزلت وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها باب من لم يبال من حيث كسب المال. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يأتي على الناس زمان لا يبال المرء ما أخذ منه أمن الحلال أم من الحرام. باب التجارة في البذل وغيره. وقول الله تعالى رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. وقال قتادة كان القوم يتبايعون ويتجرون ولكنهم إذا نابهم حق من حقوق الله لم تلههم تجارة ولا بيع عن ذكر الله حتى يؤدوه إلى الله تعالى. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار عن أبي المنهال قال كنت أتجر في السرد فسألت زيد بن أرقم فقال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني الفضل بن يعقوب قال حدثني الحجاج بن محمد قال ابن جريج أخبرني عمرو بن دينار وعامر بن مسعد أنهما سمعا أبا المنهال يقول سألت البراء بن عازب وزيد بن أرقم عن السرح فقال كنا تاجرين على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن السرح فقال إن كان يدا بيد فلا بأس وإن كان نسيقا يصلح. باب الخروج في التجارة. وقول الله تعالى فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا المخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن عبيد بن عمير أن أبا موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وعنهم استأذن على عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فلم يؤذن له وكأنه كان مشغولا فرجع أبو موسى ففزع عمر فقال ألم أسمع صوت عبد الله بن قيس إذنوا له فأقيل قد رجع فدعاه فقال كنا نؤمر بذلك فقال تأتيني على ذلك بالبينة فانطلق إلى مجلس الأنصار فسأله فقالوا لا يشهد لك على هذا إلا أصغرنا أبو سعيد الخدري فذهب بأبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه فقال عمر أخفي علي من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ألهاني السفق بالأسواق يعني الخروج إلى التجارة. باب التجارة في البحر. وقال مثل لا بأس به وما ذكره الله في القرآن إلا بحق ثم تلا وترى الفلك فيه مواخذ لتبتغوا من فضله الفلك السفن الواحد والجمع سواء. وقال مجاهد تنخر السفن من الريح ولا تنخر الريح من السفن إلا الفلك العظام. وقال الليث حدثني جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل خرج في البحر فقضى حاجته وساق الحديث. باب قول الله وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. وقوله رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. وقال قتادة كانوا يتجرون ولكنهم كانوا إذا نابهم حق من حقوق الله لم تلههم تجارة ولا بيع عن ذكر الله حتى يؤدوه إلى الله. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا محمد بن فضيل عن حسين عن سالم بن أبي الجعد عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنه قال أقبلت عيد ونحن نصلي يوم الجمعة مع النبي صلى الله عليه وسلم فانتهى الناس إلا 12 رجلا فنزلت هذه الآية وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. باب قول الله تعالى أنفقوا من طيبات ما كسبتم. وبه قال حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت ولزوجها بما كسب وللقابل مثل ذلك لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. وبه قال حدثنا يحيى بن جعفر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أنفقت المرأة من كسب زوجها من غير أمره فله نصف أجره
باب من أحب البث في الرزق. وبه قال حدثنا محمد بن أبي يعقوب الكرماني قال حدثنا حسان قال حدثنا يونس قال محمد هو الزهري عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سره أن يبسط له في رزقه أو ينسأ في أثره فليصل رحمه. باب شراء النبي صلى الله عليه وسلم بالنسيرة. وبه قال حدثنا معل بن أسد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال ذكرنا عند إبراهيم بعنا في السلم فقال حدثني الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى طعاما من رجل يهودي إلى أجل ورهنه درعا من حديد. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنه قال وحدثني محمد بن عبد الله بن حوشب قال حدثنا أسباط أبو الجسع البصري قال حدثنا هشام الدستوائي عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه مشى إلى النبي صلى الله عليه وسلم بحب شعير وإهالة سنقة ولقد رهن النبي صلى الله عليه وسلم درعا باليهود المدينة عند يهودي وأخذ منه شعيرا لأهله ولقد سمعته يقول ما أمسى عند آل محمد ساعب ولا ساع حب وإن عنده لتسع نسوة. باب كسب الرجل وعمله بيده. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت لما استخلف أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال لقد علم قومي أن حرفتي لم تكن تعجز عن مؤونة أهلي وشغلت بأمر المسلمين فسيأكل آل أبي بكر من هذا المال ويحترق للمسلمين فيه. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد قال حدثني أبو الأسود عن عروة قالت عائشة رضي الله تعالى عنها كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أمار أنفسهم فكان يكون لهم أرواح فقيل لهم لم استسلتم. رواه همام عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى بن يونس عن ثور عن خالد بن معدان عن المقدام عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يديه. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن حمام بن منبه قال حدثنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن داود النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يأكل إلا من عمل يده. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن أبي عبيد مولى عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن يحتجب أحدكم حزمة على ظهره خير له من أن يسأل أحدا فيعطيه أو يمنعه. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا بقيع قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن الزبير بن العوام رضي الله تعالى عنه وعنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لأن يأكل أحدكم أحجله خيرا له من أن يسأل الناس. قال أبو حدثنا محمد بن ثواب قال وحدثنا ابن نمير عن هشام عن أبيه الحديث. باب السهولة والسماحة في الشراء والبيع ومن طلب حقا فليطلبه في عطاف. وبه قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا أبو غسان محمد بن مسرف قال حدثني محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. باب من أنذر موسرا. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا منصور أن ربعي بن حراش رضي الله تعالى عنه وعنه حدثه أن حذيفة رضي الله تعالى عنه حدثه قال النبي صلى الله عليه وسلم تلقت الملائكة روح رجل ممن كان قبلكم فقالوا آمنت من الخير شيئا قال كنت آمر فتياني أن ينذروا ويتجاوزوا عن الموسر قال فتجاوزوا عنه. وقال أبو مالك عن ربعي بن حراش كنت يسر على الموسر وأنذر الموسر معصرا. تابعه شعبة عن عبد الملك عن ربعي وقال أبو عوانة عن عبد الملك عن ربعي فأنذر الموسر وأتجاوزوا عن الموسر. وقال نعيم بن أبي هند عن ربعي فأقبلوا من الموسر وأتجاوزوا عن الموسر. باب من أنذر موسرا.
وبه قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثني الزبيدي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان تاجر يداجن الناس فإذا رأى مغفرا قال لفتيانه تجاوزوا عنه لعل الله أن يتجاوز عنا فتجاوز الله عنه. باب إذا بين البيعان ولم يكتما ونصحا ويذكر عن العداء بن خالد قال كتب للنبي صلى الله عليه وسلم هذا ما اشترى محمد رسول الله من العداء بن خالد بيع المسلم المسلمة لا باء ولا حدة ولا غائلة. وقال قتادة الغائلة والزنا والسرقة والإباق. وقيل لإبراهيم إن ابن خاسين يسمى آري خراسان وسجستان فيقول جاء أمس من خراسان وجاء اليوم من سجستان فكره كراهة شديدة. وقال عقبة بن عامر لا يحل لامرئ أن يبيع سلعة يعلم أن بها داء إلا أخبره. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن صالح أبي الخليل عن عبد الله بن الحارث رفعه إلى حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعان بالخيار ما لم يتفرقا أو قال حتى يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. باب بيع الخلط من التمر. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنا نرزق تمر الجمع وهو الخلط من التمر وكنا نبيع ساعين بساع فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا ساعين بساع ولا درهمين بدرهم. باب ما قيل في اللحان والجزار. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم قال جاء رجل من الأنصار يبنى أبا شعيب فقال لغلام له قصار اجعل لي طعاما ما يكفي 5 فإني أريد أن أدعو النبي صلى الله عليه وسلم 5 فإني قد عرفت في وجهه الجوع. فدعاهم فجاء معهم رجل فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن هذا قد اتبعنا فإن شئت أن تأذن له فأذن له وإن شئت أن يرجع رجع. فقال لا بل قد أذنت له. باب ما يمحق الكذب والكتمان في البيع. وبه قال حدثنا بدل بن المحبر قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أبا الخليل يحدث عن عبد الله بن الحارث عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البيعان بالخيار ما لم يتفرقا أو قال حتى يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. باب قول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة الآية. وبه قال حدثنا آدم بن أبي زياد قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أم من الحرام أم من الحرام. باب آكل الربا وشاهده وكاتبه وقوله تعالى الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا إلى قوله أصحاب النار هم فيها خالدون. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن منصور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت لما نزلت آخر البقرة قرأهن النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ثم حرم التجارة في الخمر. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت الليلة رجلين أتياني فأخرجاني إلى أرض مقدسة فانطلقنا حتى أتينا على نهر من دم فيه رجل قائم وعلى وسط النهر رجل بين يديه حجارة فأقبل الرجل الذي في النهر فإذا أراد الرجل أن يخرج رمى الرجل بحجر في فيه فرده حيث كان فجعل كلما جاء ليخرج رمى في فيه بحجر فيرجع كما كان. فقلت من هذا؟ فقال الذي رأيته في النهر آكل الربا. باب موكل الربا بقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إلى ما كسبت وهم لا يظلمون. قال ابن عباس هذه آخر آية نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عون بن أبي جحيفة قال رأيت أبي اشترى عبدا حجاما
فأمر بمحاجمه فكسرت، فسألته فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب وثمن الدم، ونهى عن اللجمة والموشومة وآكل الربا وموكله ولعن المصغرة. باب يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن يونس عن ابن شهاب قال ابن المسيب إن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الحلف منفقة للسلعة ممحقة للبركة. باب ما يكره من الحلف في البيع. وبه قال حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا هشيم قال أخبرنا العزام عن إبراهيم بن عبد الرحمن عن عبد الله بن أبي عوفة أن رجلا أقام سلعة وهو في السوق فحلف بالله لقد أعطى بها ما لم يؤت ليوقي فيها رجلا من المسلمين، فنزلت إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا الآية. باب ما قيل في السواغ. وقال طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يختلى خلاها. قال العباس إلا الافتراق فإنه لقولهم وبيوتهم، فقال إلا الافتراق. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني علي بن حسين أن حسين بن علي رضي الله تعالى عنهما وعنهم أخبره أن علي رضي الله تعالى عنه قال كانت لي ثالث من نصيب من المغنم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم أعطاني ثالث من الخمس، فلما أردت أن أستني بفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأعدت رجلا صواغا من بني قينقاع أن يستحل معي فنأتي بإسر أردت أن أبيعه من السواغين وأستعين به في وليمة عرسي. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد عن كرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله حرم مكة ولم تحل لأحد قبلي ولا لأحد بعدي، وإنما أحلت في ساعة من نهار لا يختلى خلاها ولا يعبد شجرها ولا ينفر صيدها ولا يلتقط نقطتها إلا لمعرف. فقال عباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه الإسر لطاغتنا ولسقط بيوتنا، فقال إلا الافتراق. فقال عكرمة هل تدري ما ينفر صيدها؟ هو أن تنحيه من الذل وتنزل مكانه. قال عبد الوهاب عن خالد لطاغتنا وقبورنا. باب ذكر الخيل والحداد. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن سليمان عن أبي الضحى عن مسروق عن خباب رضي الله تعالى عنه وعنه قال كنت خيل في الجاهلية وكان لي على العاص بن وائل دين فأتيته وتقاضاه، قال لا أعطيك حتى تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم، فقلت لا أكفر بمحمد حتى يميتك الله ثم تبعث، قال دعني حتى أموت وأبعث فسأوت مالا وولدا فأقضي كما فنزلت أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. باب الخياط. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن طلحة أنه سمع أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه يقول أن خياط دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعه. قال أنس بن مالك فذهبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ذلك الطعام فقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خبزا ومرقا فيه دباء وقدير، فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتتبع الدباء من حوالي القطعة فلم أزل أحب الدباء من يومئذ. باب النساج. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم قال سمعت سهل بن سعد قال جاءت امرأة ببردة قال أتدرون ما البردة؟ فقيل له نعم هي الشملة منسوب في حاشيتها. قالت يا رسول الله إني نسجت هذه بيدي أكتبها، فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها فخرج إليها وإنها إزاره، فقال رجل من القوم يا رسول الله اكتنيها، فقال نعم، فجلس النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس ثم رجع فطواها ثم أرسل بها إليه، فقال له القوم ما أحسنت سألتها إياه ولقد عرفت إنه لا يهزك. فقال الرجل والله ما سألته إلا لتكون كفني يوم أموت. قال سهل فكانت كفنه. باب النجار. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز عن أبي حازم قال أتى رجال سهل بن سعد يسألونه عن المنبر، فقال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فلانة امرأة قد سماها سهل
أن لي غلامة النجار يعمل لي أعوادا أجلس عليهن إذا كلمت الناس، فأمرت بيعملها من طرفاء الغابة، ثم جاء بها فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بها، فأمر بها فهديت فجلس عليها. وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنه أن امرأة من الأنصار قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله ألا أجعل لك شيئا تقعد علي فإنني غلام نجار؟ قال إن شئت. قال فعملت له المنبر، فلما كان يوم الجمعة قعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر الذي صنع، فساءت النخلة التي كان يخطب عندها حتى قالت أن تنشق، فنزل النبي صلى الله عليه وسلم حتى أخذها فضمها إليه، فجعلت تئن أنين السبي الذي يسقط حتى استقرت. قال فبكت على ما كان تسمع من الذكر. باب شراء الإمام الحوائج بنفسه. وقال ابن عمر: اشترى النبي صلى الله عليه وسلم جملا من عمر، واشترى ابن عمر بنفسه. وقال عبد الرحمن بن أبي بكر: جاء مشرك بغنم فاشترى النبي صلى الله عليه وسلم منه شاة، واشترى منه من جابر بعيرا. وبه قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت: اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم من يهودي طعاما بنصيحة ورهنه درعه. باب شراء الدواب والحمير. وإذا اشترى دابة أو جملا وهو عليه هل يكون ذلك قبل أن ينزل؟ وقال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما: قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر بعينه يعني جملا صعبا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا عبيد الله عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة فأتى بجملي وأعيا، فأتى علي النبي صلى الله عليه وسلم فقال جابر: فقلت نعم. قال: ما شأنك؟ قلت: أتى علي جملي وأعيا فتخلفت، فنزل يحزنه بمحجنة، ثم قال: اركب فركبت، فلقد رأيته أكفه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: تزوجت؟ قلت نعم. قال: بكرا أم طيبا؟ قلت: بل طيبا. قال: أفلا جارية تلاعبها وتلاعبك؟ قلت: إن لي أخوات فأحببت أن أتزوج امرأة تجمعهن وتمسكهن وتقوم عليهن. قال: أما إنك قادم؟ فإذا قدمت فالكيس الكيس. ثم قال: أتبيع جملك؟ قلت نعم. فاشتراه مني بوقية. ثم قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلي، وقدمت بالغداة فجئنا إلى المسجد فوجدته على باب المسجد. قال: الآن قدمت؟ قلت نعم. قال: فدع جملك وادخل فصل ركعتين. فدخلت فصليت، فأمر بلالا أن يزن لي وقية، فوزن لي بلال فأرجح لي من الميزان. فانطلقت حتى وليت، فقال: ادعوا إلي جابرا. قلت: الآن يرد علي الجمل ولم يكن شيء أبغض إلي منه. قال: خذ جملك ولك ثمنه. باب الأسواق التي كانت في الجاهلية فتبايع بها الناس في الإسلام. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: كانت عقال ومدينة بني المجاز أسواقا في الجاهلية، فلما كان الإسلام تأثموا في التجارة من التجارة فيها، فأنزل الله: ليس عليكم جناح في مواسم الحج. قرأ ابن عباس كذا. باب شراء الإبل الهيم أو الأجرد الهائم المخالف للفضل في كل شيء. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو: كان هاهنا رجل اسمه نواس وكان عنده إبل هيم، فذهب ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فاشترى تلك من شريك له، فجاء إليه شريكه فقال: بعنا تلك الإبل. فقال: ممن بعتها؟ فقال: من شيء كذا وكذا. فقال: ويحك ذاك والله ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم. فجاءه فقال: إن شريكي باعت إبلا هيما ولم يعرفك. قال: فاشتقها. فلما ذهب يستاقها قال: دعها رضينا بقضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا عدوى. سمع سفيان عمرا. باب بيع السلاح في الفتنة وغيرها، وكره عمران بن حسين بيعه في الفتنة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمر بن كثير بن أفلح عن أبي محمد المولى أبي قتادة عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه وعنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حنين فأعطاه
يعني الدرع، فبعت الدرع فابتعت به مخرقا في بني سلمة فإنه أفضل مال تأخذته في الإسلام. باب في الأبقار وبيع المسك. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله قال سمعت أبا بردة بن أبي موسى عن أبيه رضي الله تعالى عنه ومن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الجليس الصالح والجليس السوء كمثل صاحب المسك وكيل الحداد، لا يعلمك من صاحب المسك إما أن تشتريه وإما أن تجد ريحه، وكيل الحداد يحرق بيتك أو ثوبك أو تجد منه ريحا حديثة. باب ذكر الحجام. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه قال حجم أبو طيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر له بساع من تمر وأمر أهله أن يخففوا من خراجه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد هو ابن عبد الله قال حدثنا خالد عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وأعطى الذي حجمه ولو كان حراما لم يؤته. باب التجارة فيما يكره لبسه بالرجال والنساء. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو بكر بن حفص عن سعيد عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال أرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى عمر بحلة حرير أو سيراء فرآها عليه فقال إني لم أرسل بها إليك لتلبسها، إنما يلبسها من لا خلق له، إنما بعثت إليك لتستمتع بها يعني تبيعها. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعن أم المؤمنين أنها أخبرته أنها اشترت نمرقة فيها تكابير، فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على الباب فلم يدخله فعرفت في وجهه الكراهية فقلت يا رسول الله أتوب إلى الله وإلى رسوله ماذا أذنبت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بال هذه النمرقة؟ قالت قلت اشتريتها لك لتقعد عليها وتوسدها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أصحاب هذه السور يوم القيامة يعذبون فيقال لهم أحيوا ما خلقتم. وقال إن البيت الذي فيه هذه السور لا تدخله الملائكة. باب صاحب السلعة يحق بالسوم. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الوارث عن أبي التياح عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم يا بني النجار تأمنون بحائطكم وفيه خلب ونخل. باب كم يجوز الخيار. وبه قال حدثنا صدقة قال أخبرنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد سمعت نافعا عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المتبايعين بالخيار في بيعهما ما لم يتفرقا أو يكون البيع خيارا. قال نافع وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما إذا اشترى شيئا يعجبه فارق صاحبه. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا همام عن قتادة عن أبي الخليل عن عبد الله بن الحارث عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. وزاد أحمد قال حدثنا بعض فقال همام فذكرت ذلك لأبي التياح فقال قلت مع أبي خليل لما حدثه عبد الله بن الحارث هذا الحديث. باب إذا لم يوقف الخيار هل يجوز البيع. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم البيعان بالخيار ما لم يتفرقا أو يقول أحدهما لصاحبه اختر وربما قال أو يكون بيع خيار. باب البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. وبه قال ابن عمر وشريح والشعبي وطاووس وابن أبي مليكة. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا حبان هو ابن هلال قال حدثنا شعبة قال قتادة أخبرني عن صالح أبي الخليل عن عبد الله بن الحارث قال سمعت حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البيعان بالخيار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المتبايعان كل واحد منهما بالخيار على صاحبه ما لم يتفرقا إلا بيع الخيار. باب إذا خير أحدهما صاحبه بعد البيع
فقد وجب البيع. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكان جميعا أو يخير أحدهما الآخر فتبايع على ذلك وقد وجب البيع. وإن تفرقا بعد أن تبايعا ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع. باب إذا كان البائع في الخيار هل يجوز البيع. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال أخبرنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل بيعين لا بيع بينهما حتى يتفرقا إلا بيع الخيار. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا حبان قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة عن أبي الخليل عن عبد الله بن الحارث عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال البيعان بالخيار حتى يتفرقا. قال همام وجدت في كتابي يختار 3 مرار فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كذبا وكتما فعسى أن يربحا ربحا ويمحقا بركة بيعهما. قال وحدثنا همام قال حدثنا أبو السياح أنه سمع عبد الله بن الحارث يحدث بهذا الحديث عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب إذا اشترى شيئا فذهب من ساعته قبل أن يتفرقا ولم ينكر البائع على المشتري أو اشترى عبدا فآتقه. وقال تعوذ في من يشتري السلعة على الرباء ثم باعها وجبت له والربح له. وقال له الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فكنت على بكر سعد لعمر فكان يغلبني فيتقدم أمام القوم فيجره عمر ويرده ثم يتقدم فيجره عمر ويرده. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر بعنيه فقال هو لك يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعنيه فباعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هو لك يا عبد الله بن عمر تصنع به ما شئت. وقال الليث حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال بعت من أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنهم مالا بالوادي بمال له بخيبر فلما تبايعنا رجعت وراء عقبي حتى خرجت من بيته خشية أن يرادني البيع وكانت سنة أن المتبايعين بالخيار حتى يتفرقا. قال عبد الله فلما وجد بيعي وبيعه رأيت أني قد غضبته بأني سقته إلى أرض ثمود ب3 ليال وساقني إلى المدينة ب3 ليال. باب ما يكره من الخداع في البيع. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مريم بن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رجلا ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم أنه يستوفي في البيوع فقال إذا بايعت فقل لا خلابك. باب ما ذكر في الأسواق. وقال عبد الرحمن بن عوف لما قدمنا المدينة فقلت هل من سوق فيه تجارة قال سوق قينقاع. وقال أنس رضي الله تعالى عنه قال عبد الرحمن دلوني على سوق. وقال عمر ألهاني السفق بالأسواق. وبه قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن محمد بن سوقة عن نافع بن زبيد بن مطعم رضي الله تعالى عنه قال حدثتني عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزي جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت قلت يا رسول الله كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة أحدكم في جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته 29 درجة وذلك بأنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة لا ينهجه إلا الصلاة لم يبق خطوة إلا رفع له بها درجة وحطت عنه بها خطيئة والملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي يصلي فيه اللهم صل عليه اللهم ارحمه ما لم يحدث فيه ما لم يحدث فيه. وقال أحدكم في صلاة ما كانت الصلاة تحدثه
مثله. وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في السوق فقال رجل يا أبا القاسم فالتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنما دعوت هذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم سموا باسمي ولا تكنوا بدنيتي. وبه قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال دعا رجل بالبقيع يا أبا القاسم فالتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال لم آنك فقال سموا باسمي ولا تكنوا بدنيتي. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عبيد الله بن أبي يزيد عن نافع بن جبير بن مطعم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه الدوسي قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم في طائفة النهار لا يكلمني ولا أكلمه حتى أتى سوق بني قينقاع فجلس في بناء بيت فاطمة فقال أتم لكعه فحبس في شيء فظننت أنها تلبسه ثقابا أو توفره فجاء يستد حتى عانقه وقبله وقال اللهم أحبه وأحب من يحبه. قال سفيان قال عبيد الله أخبرني أنه رأى نافع بن جبير أوتر بركعة. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو زمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع قال حدثنا ابن عمر رضي الله تعالى عنه أنهم كانوا يشترون الطعام من الركبان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فيبعث عليهم من يمنعهم أن يبيعوه حيث اشتروه حتى ينقذوه حيث يباع الطعام. وقال وحدثنا ابن عمر نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يباع الطعام إذا اشتراه حتى يستوفيه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب كراهية الصخب في السوق. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما وعنهم قلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة قال أجل والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع بالسيئة السيئة ولا يعفو ويغفر ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله فتفتح بها أعين عمي وآذان سم وقلوب غلف. تابعه عبد العزيز بن أبي سلمة عن هلال وقال سعيد عن هلال عن عطاء عن ابن سلام قال أبو عبد الله غلف كل شيء في غلاف فهو أغلق سيف أغلق وقوس غلفاء ورجل أغلق إذا لم يكن مقتونا. باب الكيل على البائع والمعطي وقول الله تعالى وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون يعني كالوا لهم أو وزنوا لهم كقوله يسمعون لكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اكتالوا حتى يستوفوا. ويذكر عن عثمان رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له إذا بعت فكل وإذا ابتعت فابتل. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يستوفيه. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا جرير عن مغيرة عن الشعبي عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنهم قال توفي عبد الله بن عمرو بن حرام رضي الله عنه وعليه دين فاستعنت النبي صلى الله عليه وسلم على غرمائه أن يدعوا من دينه فطلب النبي صلى الله عليه وسلم إليهم فلم يفعلوا. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم اذهب فسل الثمرة أسنافا العجوة على حدة وعزق زيد على حدة ثم أرسل إلي. ففعلت ثم أرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فجاء فجلس على أعلاه وقال في وصفه ثم قال للقوم فكلتهم حتى أوفيتهم الذي لهم وبقي تمري كأنه لم ينقص منه شيء. وقال فراس عن الشعبي قال حدثني جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم فما زال يكيل لهم حتى أدى. وقال هشام عن وهب عن جابر رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم جزله فأوصله. باب ما يستحب من البيع. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا الوليد عن ثور عن خالد بن معدان عن
المقدام بن معدي كرب رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كيلوا طعامكم يبارك لكم. باب بركة صاع النبي صلى الله عليه وسلم ومده فيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم الأنصاري عن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن إبراهيم حرم مكة ودعا لها وحرمت المدينة كما حرم إبراهيم مكة ودعوت لها في مدها وصاعها مثل ما دعا إبراهيم لمكة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لهم في بسيارهم وبارك لهم في صاعهم ومجدهم يعني أهل المدينة. باب ما يذكر في بيع الطعام والحفرة. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي عن الزهري عن ثابت عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنه قال رأيت الذين يشترون الطعام مجازفة يضربون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيعوه حتى يؤذوه إلى رحالهم. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يبيع الرجل طعاما حتى يستوفيه. قلت لابن عباس رضي الله عنهما كيف ذاك؟ قال ذاك دراهم بدراهم والطعام مرجع. قال أبو عبد الله مرجون مؤخرون. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الله بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يقبضه. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال كان عمرو بن دينار يحدثه عن الزهري عن مالك بن أوس أنه قال من كان عنده شرط فقال طلحة رضي الله تعالى عنه أنا حتى يجيء خازننا من الغابة. قال سفيان هو الذي حفظناه من الزهري ليس فيه زيادة. قال أخبرني مالك بن أوس أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذهب بالورق ربا إلا هاء وهاء والبر بالبر ربا إلا هاء وهاء والتمر بالتمر ربا إلا هاء وهاء والشعير بالشعير ربا إلا هاء وهاء. باب بيع الطعام قبل أن يقبض وبيع ما ليس عندك. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال الذي حفظناه من عمرو بن دينار أنه سمع طاووسا يقول سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول أما الذي نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم فهو الطعام يباع حتى يقبض. قال ابن عباس رضي الله عنهما ولا أحسب كل شيء إلا مثله. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يستوفيه. زاد إسماعيل من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يقبضه. باب من رأى إذا اشترى طعاما جزافا لا يبيعه حتى يهديه إلى رحله والأدب في ذلك. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه قال لقد رأيت الناس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يبتاعون جزافا يعني الطعام يضربون أن يبيعوه في مكانهم حتى يؤذوه إلى رحالهم. باب إذا اشترى مبتاعا أو دابة فوضعه عند البائع فباع أو مات قبل أن يقبض. وقال ابن عمر رضي الله عنهما ما أدركت الصفقة حيا مجموعا فهو من المبتاع. وبه قال حدثنا فضل أبي المغراوي قال أخبرنا علي بن مسعود عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت لقل يوم كان يأتي على النبي صلى الله عليه وسلم إلا يأتي فيه بيت أبي بكر أحد طرفي النهار فلما أذن له في الخروج إلى المدينة لم يرونا إلا وقد أتانا ظهرا فخبر به أبو بكر فقال ما جاءنا النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة إلا من حدث. فلما دخل عليه قال لأبي بكر أخذ ما عندك. قال يا رسول الله إنما هما ابنتاي يعني عائشة وأسماء. قال أشعرت أنه قد أذن لي في الخروج؟ قال الصحبة.
يا رسول الله؟ قال الصحبة. قال يا رسول الله إن عندي ناقتين أعددتهما للخروج فخذ إحداهما. فقال قد أخذتها بالثمن. باب لا يبيع على بيع أخيه ولا يصوم على صوم أخيه حتى يأذن له أو يتركه. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يبيع بعضكم على بيع أخيه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيع حاضر لباد ولا تناجسوا ولا يبيع الرجل على بيع أخيه ولا يخطب على خطبة أخيه ولا تسأل المرأة طلاق أختها لتكفأ ما في إنائها. باب بيع المزايدة. وقال عطاء أدركت الناس لا يرون بأسا ببيع المغانم في من يزيد. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الحسين المسلم عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رجلا أعتق غلاما له عن دبر فاحتاج فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم فقال من يشتريه مني فاشتراه نعيم بن عبد الله بكذا وكذا فدفعه إليه. باب النجس. ومن قال لا يجوز ذلك البيع. وقد أبي عيسى رضي الله تعالى عنه الناجس آكل الربا قائم وهو خداع باطل لا يحل. قال النبي صلى الله عليه وسلم الخديعة في الناس ومن عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن النجس. باب بيع الغرض وحبل الحبل. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبل وكان بيعا يتبايعه أهل الجاهلية. كان الرجل يبتاع الجزور إلى أن تنتج الناقة ثم تنتج التي في بطنها. باب بيع الملامسة. وقال أنس رضي الله عنه نهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه. وبه قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عامر بن سعد أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المنابذة وهي ذرف الرجل ثوبه ببيع إلى الرجل قبل أن يقلبه أو ينظر إليه. ونهى عن الملامسة والملامسة لمس الثوب لا ينظر إليه. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن محمد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال نهي عن لبستين أن يحتدي الرجل في الثوب الواحد ثم يرفعه على منكبه وعن بيعتين اللماس واللباس. باب بيع المنابذة. وقال أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عنه. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن محمد بن يحيى بن حبان وعن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الملامسة والمنابذة. وبه قال حدثني عياش بن الوليد قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا معمر عن الزهري عن عطاء بن يزيد عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم عن لبستين وعن بيعتين الملامسة والمنابذة. باب النهي للبائع أن لا يحصل الإبل والبقر والغنم وكل محصلة والمسرات التي سري لبنها وحقن فيه وجمع فلم تحلب أياما. وأصل التسرية حبس الماء يقال منه سريت الماء إذا حبسته. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تسر الإبل والغنم فمن ابتاعها بعد فإنه بخير النظرين بعد أن يحلبها إن شاء أمسك وإن شاء ردها. وصاع تمر. ويذكر عن أبي صالح ومجاهد والوليد بن رباح وموسى بن يسار عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم صاع تمر. وقال بعضهم عن ابن سيرين صاعا من طعام وهو بالخيار ثلاثة. وقال بعضهم عن ابن سيرين صاعا من تمر ولم يذكر ثلاثا والتمر أكثر.
وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمد قال سمعت أبي يقول قال حدثنا أبو عثمان عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم قال من اشترى شاة محفلة فردها فليرد معها صاعا من تمر. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم أن تلقى البيوع. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تلقوا الركبان ولا يبيع بعضكم على بيع بعض ولا تناجشوا ولا يبيع حاضر لباد ولا تشتروا الغنم ومن ابتاعها فهو بخير النظرين بعد أن يحلبها إن رضيها أمسكها وإن سقطها ردها وساعا من التمر. باب إن شاء رد المصرات وفي حلبتها ساع من تمر. وبه قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا المكي قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني زياد أن ثابتا مولى عبد الرحمن بن زيد أخبره أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اشترى غنما مصراتا فاحتلبها فإن رضيها أمسكها وإن سقطها ففي حلبتها ساع من تمر. باب بيع العبد الزاني. وقال شريح إن شاء رد من الزنا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني سعيد المقبوري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمعه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا زنت الأمة فتبين زناها فليجلدها ولا يفرق ثم إن زنت فليجلدها ولا يفرق ثم إن زنت الثالثة فليبيعها ولو بحبل من شعر. فبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة وزيد بن خالد رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الأمة إذا زنت ولم تحسن قال إن زنت فجلدوها ثم إن زنت فجلدوها ثم إن زنت فبيعوها ولو ببصير. قال ابن شهاب لا أدري بعد الثالثة أو الرابعة. باب الشراء والبيع مع النساء. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال عروة بن الزبير قالت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتري وأعتقي فإنما الولاء لمن أعتق. ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم من العشي فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد ما بال أناس يشترطون شروطا ليس في كتاب الله من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فهو باطل وإن اشترط 100 شرط الله أحق وأوثق. وبه قال حدثنا حسان بن أبي عباد قال حدثنا همام قال سمعت نافعا يحدث عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن عائشة رضي الله عنها ساومت برية فخرج إلى الصلاة فلما جاء قالت إنهم أبوا أن يبيعوها إلا أن يشترطوا الولاء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الولاء لمن أعتق. قلت لنافع حرا كان زوجها أو عبدا فقال ما يدريني. باب هل يبيع حاضر لباد بغير أجر وهل يعين منسحه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا استنصح أحدكم أخاه فليمسح له ورخص فيه عطاء. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس قال سمعت جرير رضي الله تعالى عنه عنهم يقول لا يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم على شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والسمع والطاعة والنصح لكل مسلم. وبه قال حدثنا السلط بن محمد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلقوا الركبان ولا يبيع حاضر لباد. فقلت لابن عباس رضي الله عنهما ما قوله لا يبيع حاضر لباد قال لا يكون له سمسارا. باب من كره أن يبيع حاضر لباد بأجل. وبه قال حدثنا عبد الله بن صباح قال حدثنا أبو علي بن الحنفي وهو عبيد الله بن عبد المجيد عن عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار قال حدثني أبي عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيع حاضر لباد. وبه قال ابن عباس رضي الله عنهما باب لا يشتري حاضر لباد بالسمسرة فكرهه ابن سيرين وإبراهيم للبائع والمشتري. فقال إبراهيم إن العرب تقول بع لي ثوبا وهي عن الشراء. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبتاع المرء على بيع أخيه ولا تناجسوا ولا يبيع حاضر لباب. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ قال حدثنا ابن عون عن محمد قال أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم نهينا أن يبيع حاضر لباب. باب النهي عن تلقي الرهبان وأن بيعه مردود لأن صاحبه عاص آثم إذا كان به عالما وهو خداع في البيع والخداع لا يجوز. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا عبيد الله العمري عن سعيد بن أبي سعيد أن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التلقي وأن يبيع حاضر لباب. وبه قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه قال سألت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ما معنى قوله لا يبيعن حاضر لباب فقال لا يكن له سمسارا. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا التيمي عن ابي عثمان عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال من اشترى محفلة فليرد معها صاعا. قال ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن تلقي البيوع. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يبيع بعضكم على بيع بعض ولا تلقوا السلع حتى يهبط بها إلى السوق. باب منتهى التلقي. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا زهيرية عن نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنا نتلقى الرهبان فنشتري منهم الطعام فنهى النبي صلى الله عليه وسلم أن نبيعه حتى نبلغ به السوق الطعام. قال أبو عبد الله هذا في على السوق ويبينه حديث عبيد الله. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كانوا يتبايعون الطعام في على السوق فيبيعونه في مكانه فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيعوه في مكانه حتى ينقلوه. باب إذا اشترط في البيع شروطا لا تحل. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت جاءتني بريدة فقالت كافت هذه على 9 أواق في كل عام بقية فأعينوني فقلت إن أحب أهلك أن أعدها لهم ويقول ولا أوتري فعلت فذهبت بريرة إلى أهلها فقالت لهم فأبوا عليها فجاءت من عندهم رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس فقالت إني عرفت ذلك عليهم فأبوا إلا أن يكون الولاء لهم. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم فقال خذيها واشترطي لهم الولاء فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة رضي الله عنها ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد ما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل وإن كان مئة شرط قضاء الله حق وشرط الله ينتقل إنما الولاء لمن أعتق. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين أرادت أن تشتري جارية فتعتقها فقال أهلها نبيع فيها على أن ولاءها لنا فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا يمنع في ذلك فإنما الولاء لمن أعتق. باب بيع التمر بالتمر. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا ليس عن ابن شهاب عن مالك بن أنس أنه سمع عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال البر بالبر ربا إلا هاء والشعير بالشعير ربا إلا هاء والتمر بالتمر ربا إلا هاء. باب بيع الزبيب بالزبيب والطعام بالطعام. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة. قال المزابنة بيع التمر بالتمر كيلا وبيع الزبيب بالكرم كيلا. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة. قال والمزابنة أن يبيع الثمر بكيل
إن زاد فلي وإن نقص فعلي. قال وحدثني زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في العرايا بخصها باب بيع الشعير بالشعير. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن مالك بن أوس أخبره أنه التمس صرفا ب100 دينار فدعاني طلحة بن عبيد الله رضي الله تعالى عنه فتراودنا حتى اصطرف مني فأخذ الذهب يقلبها في يده ثم قال حتى يأتي خازن من الغابة وعمر رضي الله عنه يصنع ذلك فقال والله لا تفارق حتى تأخذ منه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذهب بالورق ربا إلا هاء وهاء والبر بالبر ربا إلا هاء وهاء والشعير بالشعير ربا إلا هاء وهاء والتمر بالتمر ربا إلا هاء وهاء. باب بيع الذهب بالذهب. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا إسماعيل بن علية قال حدثنا يحيى بن أبي إسحاق قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكرة قال أبو بكرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تبيعوا الذهب بالذهب إلا سواء بسواء والفضة بالفضة إلا سواء بسواء وبيعوا الذهب بالفضة والفضة بالذهب كيف شئتم. باب بيع الفضة بالفضة. وبه قال حدثنا عبيد الله بن سعد قال حدثنا عن يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي الزهري عن أمه قال حدثني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه حدثه مثل ذلك حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلقيه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فقال يا أبا سعيد ما هذا الذي تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال أبو سعيد بالصرف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الذهب بالذهب مثل بمثل والورق بالورق مثل بمثل. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبيعوا الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل ولا تشفوا بعضها على بعض ولا تبيعوا الورق بالورق إلا مثلا بمثل ولا تشفوا بعضها على بعض ولا تبيعوها غائب جائز. باب بيع الدينار بالدينار مثال. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ضحاك بن مخلد قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار أن أبا صالح الزيات أخبره أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول الدينار بالدينار والدرهم بالدرهم فقلت له فإن ابن عباس رضي الله عنهما لا يقوله. فقال أبو سعيد رضي الله عنه سألته فقلت سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم أو وجدته في كتاب الله؟ فقال كل ذلك لا أقول وأنتم أعلم برسول الله صلى الله عليه وسلم مني. ولكن أخبرني أسامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ربا إلا في النسيئة. قال أبو عبد الله سمعت سليمان بن حرب يقول لا ربا إلا في النسيئة. قال هذا عندنا في الذهب بالورق والحنطة بالحنطة ومتفاضلا لا بأس به يدا بيد ولا خير فيه نسية. باب بيع الورق بالذهب نسية. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال أخبرني حبيب بن ثابت قال سمعت أبا المنهال قال سألت البراء بن عازب وزيد بن أرقم رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن الصرف فكل واحد منهما يقول هذا خير منه فكلاهما يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الذهب بالورق دينا. باب بيع الذهب بالورق يدا بيد. وبه قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عباد بن العوام قال أخبرنا يحيى بن أبي إسحاق قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الفضة بالفضة والذهب بالذهب إلا سواء بسواء فأمرنا أن نبتاع الذهب بالفضة كيف شئنا والفضة بالذهب كيف شئنا. باب بيع المزابنة وهي بيع التمر بالتمر وبيع الزبيب بالكرم وبيع العرايا. وقال أنس رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم عن المزابنة والمحاقلة. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبيع الثمر حتى يبدو صلاحه ولا تبيع الثمر بالتمر. قال سالم أخبرني عبد الله عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص بعد ذلك في بيع العرية بالرطب أو بالتمر ولم يرخص في غيره. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة
والمزابنة اشتراء الثمر بالتمر كيلا وبيع الكرم بالزبيب كيلا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن داود بن الحسين عن أبي سفيان بن أبي أحمد عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزابنة والمحاقلة. والمزابنة اشتراء الثمر بالتمر في رؤوس النخل. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو معاوية عن الشيباني عن سيمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لصاحب العرية أن يبيعها بخصها. باب بيع الثمر على رؤوس النخل بالذهب والفضة. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني ابن جريج عن عطاء بن أبي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمر حتى يصيبه ولا يباع شيء منه إلا بالدينار والدرهم إلا العرايا. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال سمعت مالكا وسأله عبيد الله بن الربيع أحدثك داود عن أبي سفيان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع العرايا في 5 أوسق أو دون 5 أوسق قال نعم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال يحيى بن سعيد سمعت بشيرا قال سمعت سعد بن أبي أحمد رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمر بالتمر ورخص في العرية أن تباع بخرسها يأكلها أهلها رطبا. وقال سفيان مرة أخرى إلا أنه رخص في العرية يبيعها أهلها بخرسها يأكلونها رطبا قال هو سواء. وقال سفيان قلت ليحيى وأنا غلام إن أهل مكة يقولون إن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع العرايا فقال وما يدري أهل مكة قلت إنهم يروونه عن جابر رضي الله عنه فسكت. قال سفيان إنما أردت أن جابرا من أهل المدينة. قيل لسفيان وليس فيه نهي عن بيع الثمر حتى يبدو صلاحه قال لا. باب تفسير العرايا. وقال مالك العرية يهدي الرجل النخلة ثم يتأذى بدخوله عليه ورخص له أن يشتريها منه بتمر. وقال ابن إدريس لا تكون إلا بالكيل من التمر يدا بيد ولا تكون بالجزاف. ومما يقضيه قول سهل بن أبي حكمة إذ الأوسق الموثقة. وقال ابن إسحاق في حديثه عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما كانت العرايا أن يهدي الرجل في ماله النخلة والنخلتين. وقال يزيد عن سفيان بن حسين العرايا نخل كانت توهب للمساكين فلا يستطيعون أن ينتظروا بها رخص لهم أن يبيعوها بما شاءوا من التمر. وبه قال حدثنا محمد وابن مقاتل قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في العرايا أن تباع بخرصها كيلا. قال موسى بن عقبة والعرايا نخلات معلومات يأتيها فيشتريها. باب بيع الثمار قبل أن يبدو صلاحها. وقال الليث عن أبي الزناد عن عروة بن الزبير يحدث عن سهل بن أبي حكمة الأنصاري من بني حارثة أنه حدثه عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان الناس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبايعون الثمار فإذا جز الناس وحضر تقاضيهم قال المدعي إنه أصاب الثمر الدمان أصابه مراد أصابه خشام عاهات يحتجون بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كثرت عندهم خصومة في ذلك فإما لا فلا تدعوا حتى يبدو صلاح الثمر كالمشهورة يشير بها لكثرة خصومتهم. قال وأخبرني خارجة بن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنهما وعنهم لم يكن يبيع ثمار أرضه حتى تطلع الثريا فيتبين الأصفر من الأحمر. قال أبو عبد الله ورواه علي بن بحر قال حدثنا حكام قال حدثنا عنبسة عن زكريا عن أبي الزناد عن عروة عن سهل عن زيد رضي الله تعالى عنه وعنهم. فبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها نهى البائع والمبتاع. وبه قال حدثنا ابن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن اتباع ثمرة النخل حتى تزهو. قال أبو عبد الله يعني حتى تحمر. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن ميناء قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن تباع الثمرة حتى تشطح. قال تحمر وتصفار ويوكل منها. باب بيع النخل قبل أن يبدو صلاحها. وبه قال حدثنا علي بن الهيثم قال حدثنا معل بن منصور الرازي قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حميد قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها وعن النخل حتى تزهو. قيل وما تزهو؟ قال تحمار أو تصفار. قال أبو عبد الله كتبت عن معاوية بن منصور إلا أني لم أكتب هذا الحديث عنه. باب إذا باع الثمار قبل أن يبدو صلاحها ثم أصابته عاهة فهو من البائع. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى تزهي. فقيل له وما تزهي؟ قال حتى تحمر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيت إن منع الله الثمرة بما يأخذ أحدكم مال أخيه. وقال الذي حدثني يونس عن ابن شهاب قال لو أن رجلا ادعى ثمرا قبل أن يبدو صلاحه ثم أصابته عاهة كان ما أصابه على ربه. أخبرني سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبتاعوا الثمر حتى يبدو صلاحها ولا تبيعوا الثمر بالتمر. باب شرب الطعام إلى أجل. وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال ذكرنا أن إبراهيم الرهن بالسلف فقال لا بأس به. ثم حدثنا الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى طعاما من يهودي إلى أجل ورهنه درعه. باب إذا أراد بيع تمر بتمر خير منه. وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك عن عبد المجيد بن سهيل بن عبد الرحمن عن سعيد بن المسيب عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا على خيبر فجاءه بتمر جديد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل تمر خيبر هكذا؟ قال لا والله يا رسول الله إنا لنأخذ الطعام هذا بالطاعين والطاعين بالثلاثة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تفعل بيع الجمع بالدراهم ثم ابتاع بالدراهم جديدا. باب قد من باع نخلا قد أجبرت أو أرضا مزروعة أو بإجارة. قال أبو عبد الله وقال لي إبراهيم حدثنا هشام قال أخبرنا ابن جريج قال سمعت ابن أبي مليكة يخبر عن نافع مولى ابن عمر رضي الله عنهما أيما نخل بيعت قد أجبرت لم يصدر الثمر فالثمر للذي أكبرها وكذلك العبد والحرث سمى له نافع هؤلاء الثلاثة. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من باع نخلا قد أجبرت فثمرها للبائع إلا أن يشترط المبتاع. باب بيع الزرع بالطعام كيلا. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المزابنة أن يبيع ثمر حائطه إن كان نخلا بتمر كيلا وإن كان كرما أن يبيعه بزبيب كيلا وإن كان زرعا أن يبيعه بكيل طعام نهى عن ذلك كله. باب بيع النخل بأصله. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما امرئ أبر نخلا ثم باع أصلها فللذي أبر ثمر النخل إلا أن يشترط المبتاع. باب بيع المخاضرة. وبه قال حدثنا إسحاق بن وهب قال حدثنا عمر بن يونس قال حدثني أبي قال حدثنا إسحاق بن أبي طلحة الأنصاري عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمخاضرة والملامسة والمنابذة والمزابنة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمر حتى تزهو. فقلنا لأنس ما زهوها قال تحمر وتصفر. أرأيت إن منع الله الثمرة بما تستحل مال أخيه. باب بيع الجمار وأكله. وبه قال حدثنا أبو الوليد
هشام بن عبد الملك قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو يأكل جمارا فقال من الشجر شجرة كالرجل المؤمن فأردت أن أقول هي النخلة فإذا أنا أحدثهم قال هي النخلة. باب من أجرى أمر الأنصار على ما يتعارفون بينهم في البيوع والإجارة والمكيال والبذل وسنتهم على نياتهم ومذاهبهم المشهورة. وقال شريح الغزالي سنتكم بينكم. وقال عبد الوهاب عن أيوب عن محمد لا بأس العشرة ب11 ويقصد بالنفقة ربحا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لهند خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف. وقال الله تعالى ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. وافترى الحسن من عبد الله بن مرزاق حمارا فقال بكم فقال بلا نقير فركبه ثم جاء مرة أخرى فقال الحمار فركبه ولم يشاركه فبعث إليه بمثل درهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال حجم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو طيبة فأمر له رسول الله صلى الله عليه وسلم بصاع من تمر وأمر أهله أن يخففوا عنه من خراجه. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن هشام عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت هند أم معاوية لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن أبا سفيان رجل شحيح فهل عليه جناح أن آخذ من ماله سرا؟ قال خذي أنت وبنيك ما يكفيك بالمعروف. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا هشام قال وحدثني محمد بن سلام قال سمعت عثمان بن فرقد قال سمعت هشام بن عروة يحدث عن أبيه أنه سمع عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم تقول ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. انزلت في بال اليتيم الذي يقيم عليه ويصرف في ماله إن كان فقيرا أكل منه بالمعروف. باب بيع الشريك من شريكه. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر رضي الله تعالى عنه وعنهم قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم الشفعة في كل مال لم يقسم فإذا وقعت الحدود وصرفت السرق فلا شفعة. باب بيع الأرض والدور والعروض مشاع غير مقسوم. وبه قال حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل مال لم يقسم فإذا وقعت الحدود وصرفت السرق فلا شفعة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد بهذا وقال في كل ما لم يقسم. تابعه هشام عن معمر وقال عبد الرزاق في كل ما لم يقسم ورواه عبد الرحمن بن إسحاق عن الزهري. باب إذا اشترى شيئا لغيره بغير إذنه فرضي. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال 3 نفر يمشون فأصابهم المطر فدخلوا في غار في جبل فانحدت عليهم صخرة فقال بعضهم لبعض ادعوا الله بأفضل عمل عملتموه. فقال أحدهم اللهم إني كان لي أبوان شيخان كبيران فكنت أخرج فأرعى ثم أجيب فأحلب فأجيب بالحلاب فآتي به أبوي فيشربان ثم أسقط سبيته وأهلي وإمراتي فاحتبت ليلة فجئت فإذا هما نائمان قال فدرت أن أوقظهما والسبية يتضاءلون عند رجلي فلم يزل ذلك دأبي ودأبهما حتى طلع الفجر. اللهم إن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فاخرج عنا فرجة نرى منها السماء. قال فخرج عنهم فقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أني كنت أحب امرأة من بنات عمي فأشد ما يحب الرجل النساء. فقالت لا تنال ذلك منها حتى تعطيها 100 دينار. فسعيت فيها حتى جمعتها فلما قعدت بين رجليها قالت اتق الله ولا تخذ بالخاتمة إلا بحقه. فقلت وتركتها فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فاخرج عنا فجة. قال فخرج عنهم الثلثين. وقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أني استأجرت أجيره بفرق فجة فأعطيته فأبى ذلك أن يأخذ فعملت إلى ذلك الفرق فزرعته حتى اشتريت منه بقرا وراعيها. ثم جاء فقال يا عبد الله آتني حقي فقلت إن لي تلك البقر وراعيها. فقال فاستأذن بي. قال قلت ما أستأذن بك ولكنها لك. اللهم إن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك فاخرج عنا فكشف عنهم.